ويهوسون وفرحانين، ولا سلم وسلم يا قمر. تبين ناصبين علي ويرحون الخالص باهي، تعال غني عنا زوده تاخذ المير. صديق كذب بويا، الا جليكم اليوم بهذا الدهن. هلا اخويا، هلا هلا هلا، تجلي بوتيته. إيه، يعانين يعانين يعانين. يوع الربوع وكسر الضلوع. شوفوا ابو باين ذاني، انت هذا الحكي يطلع من عندك وهاي السوالف تزدي. شنو؟ ترحون تغنعون خالص بها عودية يغنعني انا اتزوج نمير. شنهي؟ ايش سمعته وش قالوا لكم؟ ها سمعتون عود يم المخرج قلت عندي ذهبات. شوفوا هسه من تخلص هاي البوتيته احط روسكم واجليها بالتاوة. على كيفك اخوي، على كيفك، احنا ما ردنا الخير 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 يكفي. شلون اقول لك؟ يا بعد قبي، انت تعزينا لولا فكنا الطريق ان احنا هم نتزوج. ولك اليوم. لا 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 لا، لا تفك الطريق، لا تفك الطريق، لا تفك الطريق. شلك بالزواج؟ خلينا ناكل بوتيته. بوتيته تاكل؟ اليوم غدا ماكو. ليش خويا؟ عشا ماكو. هسه هم قاعده اجلي للمخرج من المستحي. خاف يقول هاي المره خلتني كتن اليوع. بابا روح وانسى والغدا. روح روح برا برا برا. وين نروح خويا؟ وين؟ ما ادري، هيفو هيفو ايش بنخلاص. خويا انا عندي سؤال واحد، اقول خويا انت ما تحبين ان تتزوجين ويا نمير؟ انا اتزوج نمير؟ ولك عويده ويويده.